جزيرة العرب في العصر النبوي هي ما أحاطت به هذه البحار الثلاثة، بالإضافة إلى هذا الجزء المتصل بها، ويحددون لها من ناحية الشمال بالفرات، وما وراء نهر الفرات كان في خفارة الفرس. وقد حفر كسرى خندقا موازيا للفرات ليمنع غارات العرب على السواد، وجعل عليه أبوابا، منها باب قديس، ومنه دخلت العرب على فارس، وعنده وقعت القادسية. قال رجل: تذكر هداك الله وقع سيوفنا بباب قديس والمكر عسير، غداة يود القوم لو أن بعضهم يعار جناحي طائر فيطير. فالعرب تحدد للجزيرة فعليا بهذا الخندق، وتحدد بالفرات بشكل عام. وأما من ناحية الشام فحدها منقطع السماوة من سواد الشام، والسواد هو المناطق الزراعية المتصلة، ويحدد لمنقطع السماوة بخناصرة وضمير. خصت هاتان النقطتان لأنهما أعلى الطرق، وإنما المقصود حد الصحراء من سواد الشام بشكل عام. فإذا دخلت السواد اتصل الزرع وانقطع التبدي، ودخلت في خفارة الروم، في ثقافة أخرى وطريقة حياة أخرى. قال رجل من بني عامر: أسيم ركابي في بلاد غريبة، من العيس لم يسرح بهن بعير، فقد جهلت حتى أراد خبيرها بوادي القطين أن يلوح سنير. وممن حددوا لبلاد العرب في شعرهم الأسود بن يعفر التميمي، وكان عمي في آخر عمره، فحزن على نفسه حزنا شديدا وقال: ومن البلية لا أبا لك أنني ضربت علي الأرض بالأسداد، لا أهتدي فيها لموضع تلعة بين العذيب وبين أرض مراد. وأدق من هذا قول أحد المعمرين: لم يبق يا خدلة من لداتي أبو بنين لا ولا بنات، من مسقط الشحر إلى الفرات، إلا يعد اليوم في الأموات، هل مشتر أبيعه حياتي. فهذه هي جزيرة العرب، وهي شبه جزيرة، ولكن العرب تغلب القول.